في الأول جيسبر غادي يكون بيان. كاينين درنا لا دانيير فوا في لا ديسيزيون لا ليغ ولا ديسيزيون لا فاف. شحال هادي لا دانيير فوا ميت خدمها فيديو عاوني اسف كان شامبيون سي ار بي رجعوا ترانكيل اي فينالمون ils ont décidé اسف كان شامبيون سي ار بي ترانكيل لا جي اس 4 كلاسي كاتريام دونك لا جي اس 4 تلعب لا كاف لاني بروشين. دونك نزمرد نيني بليس اون سيزون كي ني با بيردو كون موان تربحوا dans l'accès à la CAF et sur la situation l'équipe كثورة تلعب لا كاف خير ما تلعب لا ليغ دي شامبيون. سي هذا راه اون ايكيب يلعب لا ليغ دي شامبيون سي هذا اون ايكيب يلعب لا كاف دونك كيلك بار هاد الحاجه العالي il dit il faut savoir qu'il dit à la même période dans la saison il dit à la même période de la saison لا جي اس ثلاث فيرم بارادو ثلاث كاليفيا لا ليغ دي شامبيون كاليفيا لا كاف لي 4 ديرنيير جورني لي 3 ديرنيير جورني يخدم السبرينت فينال ثبط تلعب لا ليغ دي شامبيون زكو ساكيني شامبيون كميله راه دونك زمر راه دينا باسك لعب لا شامبيون تلعب راه مي سعان بوكو دو ماتش كم اليو اس ما كم المولوديه ذا غيني سعان لا جي اس كثلا سعان بتيت شانس تلعب بوتيت نجمرات الناس تلعب التيتر مي سعان بتيت شانس تلعب لا ليغ دي شامبيون ثورا شامبيون كميله راه تفن الكلاسمون يغيني ولا شواري غلين لي زيكيب دوزيام ديفيزيون ادالينت والله كاف سي اون بون شوز ترى كونوا مثلا انثيد مشيت ولا اسك سي اون بون نوفيل نهاطي فوالا كي بور مو سي اون بون نوفيل. اكد ما نخدم بتي بيلون لا سيزون هاكيني بيلون تاع مشطوح لا سيزون هاكيني سي لا كونتينياسيون لي سيزون ياد سيتادير le sport et le football en général يتكمل يتغرق la moitié de la saison تولعب à huis clos la moitié de la saison des erreurs d'arbitrage flagrantes la moitié de la saison la corruption عيناني les présidents dans les téléphones jouent les matchs téléphone la moitié de la saison complète comme d'habitude que des pertes ودشي من على الفرنك اينا كيقول لنا لي كلوب لي بيجو يتصوغكار وديك الشمال والفرنك راه لي كاس نغار لي ريفوني لي طان ولاش كشو ديك الشمال كان سني داري من غارانتين كوم دابيتود دونك ذا كيني لاشينا كيمي هضره نزرع ايني تقرا كيني كنت اينا كنت كومونتي نتعيشي الجزائر مادني ني الشغل داينو نتوالي ماشي دايني دنسنو الفول الجيريين يسن كلش يسن لا ميكانيك يسن لا سوتور كورونا يقول غاشوكو غير نطبات يونا كيني يتمن طبارك يجي ونا كيني وين يهريك على كورونا يزرا يسعى سكانر قول الناس كاينه هادي معلوم من هضره في السبور كايني اون اساي كومام نفكين سوليسيون ماشي كريتيك كان كريتيك شي سينا شي ما كان والو نعرف كريتيك نيمبورط كاسينا نفكين سوليسيون لا سوليسيون اللي تدعوها لا سوليسيون سي لاماتوريزم ان كس بروفيسيونيل انو غالا لاماتوريزم عندها لي ساليرز ديباسينا 10 مليون 10 مليون ماكسيموم ميور جوار دو شامبيون 15 مليون. ليكزامبل ذا مشطوح لي سولوند اسكو لي سولوند نيفيت نهضر راه في لاسبي ايكونوميك نا لاسبي امشي سلو نو هذا في السبور بريسيزيمون في الفوتبول اسكو كونيني في لي سولوند واش نفهم لي سولوند لي جوارين السوق ساعه يخدم اكوتي اوك لي فيكتيفو كاين ساعه كيخدم اكوتي ونخدم ذا سودوري ونخدم ذا جورناليست ونخدم ذا لافوكا ونخدم بيتزيريا ونخدم مينويزي الوغ كو لورانغارو صغني لونجلتير موتش فمارا صغني لونجلتير لي سالير لي جواريس استرونوميك اريكين ستيرلينغ بيكفور ماغواير مي سبور خدمن سبور نكوني لي جوار تاغن 400 مليون 300 مليون مولوديه سوناطراك تاغن 300 مليون جامي يخدم لا باس
تسكالات اي غراس كواساكي تنحشي كاس قابل تسكالات 300 مليون صافي سورا تسكال لا سوليسيون لاماتوريزم. ابري ميم لي سيبورتور قادرين خاطرك ما نخمض لاماتوريزم ما تخمض واحد 3 زون 88 كيلو اباري يتقاد الحال خاطرك ما دو غندس عندي سيبورتور ولاش يدري من ولاش دي صوم فارامينوز عندها وين هذه السياد هذه كونتاكتي لاجون هذه كونتاكتي واقنا هذه كونتاكتي واقع باش يزدي في كم صرف ولاش جوار ميور جوار توخلص 20 مليون موين جوار موين 40 مليون. اما كان دا خدامه كاين لازيك تشيبالو كان لانو كذاك تمودون نتوالي الفوتبول ثورة تشكاش 150 مليون 100 مليون دي تمود باكيني بريسيون شي على بريسيون خاطر ما سيبورترني وسف كان راه يخدم بريسيون يعني دنو غادي غانتيك مازال دنو غادي نهضر في السوجي دونك ثورة كونوا اذا شفتوا علم كلاسمون لاجي اسكا كطريه ماسك لا كاف سي اون بون شوز بيلون نوان لا سيزون هيك طيب لنا